سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم كلشي على خير وبخير؟ كنتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. و... ونكون كنحط لكم الوصفات اللي كتستافدوا منها. فاليوم البنات جبت لكم وصفات، جوج ديال الوصفات ديال عيد الأضحى المبارك. فهاد الوصفات هادو بالنسبة للوصفة الأولى فهي وصفة الجدات. فهمنا البنات؟ وصفة ديال الجدات، فهي لإطفاء غضب الزوج أو غضب الحبيب ديالك بالنسبة للزوجة اللي كتعاني من الزوج ديالها، اللي كيكون ديما غضبان عليها، ديما كيقول لها شي هضره اللي يعني كتكون ما بين الزوج والزوجة. فبهاد الوصفة هادي إن شاء الله ديال الجدات، فالزوج غادي يطفى الغضب ديالو وغادي يتبدل معاك إن شاء الله. فهي وصفة الجدات مجربة وزوينة بزاف وسهلة، يعني ما غاديش تطلب منكم شي حاجة اللي هي صعيبة. فالوصفة البنات هتحتاجوا فيها غير الصوف ديال الخروف، وتحتاجوا فيها زيت، زيت الزيتون. آه، صافي هادشي اللي غادي تحتاجو، زيت الزيتون والصوف. صافي هادشي اللي غتحتاجوه البنات. من بعد البنات انا غادي نوريكم دابا الطريقه ديال الوصفه. فهي سهله وبسيطه، وكتطفي الغضب ديال الزوج ديالك على طول السنه، وان شاء الله يا ربي تنجح معكم هاد الوصفه هادي. المهم البنات كتاخدي الصوف ديال الخروف، وهو يعني خروف قبل ما يتذبح. فهمنا البنات؟ قبل ما يتذبح الخروف كناخدو شويه من هذاك الصوف، غير شويه بحال هكا. هانتوما بحال هكا، غير شويه ديال الصوف تلويوها بحال هكا. وصفه زوينه بزاف، كانوا كيديروها الجدات ديالنا. هانتوما بحال هكا تلويو شويه ديال الصوفه بهذه الطريقه هذه. من بعد البنات كتمشيو للصباع، هذا الصباع هذا اللي كيكون فيه الخاتم ديال الزواج او الخطوبه، بحال هكا. كتبقاو انكم تلويوها. هانتوما دوروها اولا تلويوها على الصباع ديال اللي كيكون فيه، كيف ما قلت لكم، الخاتم ديال الزواج ديالكم، او الخاتم ديال بالنسبه للبنات اللي مخطوبين، الخاتم ديال الخطوبه. وانتوما كتقولوا هاد القرايه هادي، انتوما كتلويو. فهمنا البنات؟ ماشي تتلويو كيف ما هاك، نتوما كتلويو وانتوما كتقولوا هاد القراءه هادي. غادي تقولوا يا يا التفشة بنت التفشة، غايض فلان ولد فلانة في الرماد مشى، غايضو مفشوش في الرماد مرشوش، لعبوا به التحوش طاروا به الوحوش، غايضو برق مشى في السما وتفرق. فهمنا البنات؟ القراءات نتمنى تكون واضحة. نتوما كت بحال هكا، يا التفشة بنت التفشة، غايض فلان ولد فلانة البنات. وانتوما كتقولوا في هذيك القراءة، وانتوما كتلويو. وملي كتبقاو تلويو نتوما كتقولوها. غادي تقولوها البنات 7 مرات. فهمنا البنات؟ 7 المرات وانتوما كتقولوا هذيك القراءة اللي انا غادي نخليها لكم البنات في صندوق الوصف. من بعد البنات كناخدو هاد الصوبة هادي اللي درناها في الصباع ديالنا اللي كيكون فيه الخاتم وقرينا عليها القراءة. كناخدوها كنحيدوها بحال هكا، وكنغمسوها في الزيت اللي قلت لكم بحال هكا. هانتوما البنات صافي. من بعد البنات ما كنغمسوها في الزيت بحال هكا، كنحرقوها في المجمر او الكانون. في حالة ما البنات اللي ما عندهمش المجمر او الكانون، فممكن على انهم يحرقوها في الفرن. في الفرن يعني البوطه كيقول البوطه او الفرن، فتحرقوها فيها. راها وصفه
زوينه. ولكن البنات عندكم ديروا شي خروف اخر من غير ديال العيد. خروف العيد قبل ما يتذبح ناخذ منه شويه ديال الصوف ونديروا هاد الطريقه هذه. ما عندنا ما خسرنا نديروها، يعني ما مطلبش منا شي حاجه اللي هي كثيره، والمجمر كيكون شاعل في العيد. نديروا هاد الطريقه هذه فالزوج ديالنا كيطفى الغضب ديالو كيف ما كان، كيبقى معنا ديما مزيان، ما عمره ما كيغضب علينا. راها وصفات الجدات مجربة وزوينة بزاف. كنتمنى تكون عجباتكم، وكنتمنى على انكم تجربوها، راها ساهلة بزاف. وواحد الحاجة اخرى كنتمنى منكم تفاداو الوصفات ديال الدم في عيد الاضحى. فالوصفات ديال الدم انا كنت قلتها في واحد الفيديو قبل انهم كيرجعوا بالعكس على الفتاة، خاصة الفتاة اللي مازال عزبة مازال مزوجاش. فتفادى وصفات ديال دم الخروف، راهم كيرجعوا بالعكس والأذى عليها. المهم البنات ندوزو دابا الوصفة الثانية. الوصفة الثانية البنات فهي وصفة بالحناء. فالحناء زوينة بزاف نتوما عارفين. المهم البنات الوصفة سهلة بزاف وزوينة لمحبة ديال الحبيب وجلب الحبيب، وتقدر ديرها حتى المرأة اللي هي متزوجة. راهي زوينة، كدير واحد المحبة زوينة ما بين الزوج والزوجة، او ما بين الفتاة والحبيب ديالها. المهم البنات كناخدو شوية ديال الحنة ليلة العيد. تفهمنا البنات؟ ليلة العيد مع المغرب كنخلطو شوية ديال الحنة مع اذان المغرب نهار قبل العيد. تفهمنا البنات؟ نهار قبل العيد مع المغرب نخلطو شوية الحنة بالماء. تفهمنا البنات؟ ونطلعوها للسطح او مكان مقابل للنجوم. تفهمنا؟ مكان مقابل يعني قبالة السما. يعني ملي كتأذن المغرب كتكون يلاه أذنات كيبداو يسطعوا بعض النجوم، كيكونوش كاملين ولكن كتبدا تكون واحد النجمة كتكون يعني ساطعة وباينة بزاف. نحطوا هذيك الحنة قبالة النجوم ونقولوا: السلام عليك يا نجمة المغرب، يلي في السماء دايرة كوكب وفي الأرض دايرة ملعب. ردي محبة فلان ولد فلانة على فلانة بنت فلانة، تشعل في القلب كما تشعل النار في الحطب. فهمنا البنات؟ نقولوا هاد القراءة هادي 3 مرات. وحنا حطينا الحنة قبالت النجمة من بعد ما كنا خلطناها بشوية ديال الماء. ماشي الحنة بحال هكا البنات، نكونوا خلطناها بشوية ديال الماء. في الصباح البنات ديال العيد، الصباح ديال العيد البنات كناخدو شوية ديال الحنة بحال هكا. كناخدو غير شوية كنديروه في الكف ديالنا. تفهمنا البنات؟ كنديرو شوية من هذيك الحنة اللي بايته في هذا، ولكن تحيدوها قبل ما تبرق فيها الشمس. تفهمنا البنات؟ تحيدوها قبل ما تبرق فيها الشمس. نهبطوها يعني البيت ديالنا ونديرو شوية في الكف ديالنا بحال هكا، ونقولوا درت الحنة في الكفوف فلان ولد فلانة يبقى عندي كي الخروف. درت الحنة في الكفوف فلان ولد فلانة يبقى عندي كي الخروف. نقولوها بهاد الطريقة هذه، نقولوها حتى هي 3 مرات. وحنا كنديرو ديك الحنة اللي بايته للنجوم ليلة كاملة، ولكن نحيدوها قبل طلوع الشمس. وفي الصباح نديرو غير شوية هنا وشوية هنا، وحنا كنقولو القراءة ديال درت لك الحنة في الكفوف فلان ولد فلانة يبقى عندي كي الخروف 3 مرات. فهي محبة زوينة بالحنة، والحنة ديما ما تخطيوهاش البنات، راها زوينة بزاف. كانوا هادو وصفات البنات ديال اليوم. كنتمنى على انهم يكونوا عجبوكم وتستافدوا منهم ان شاء الله في هاد العواشر هادي، وان شاء الله تنجح معاكم. المهم البنات ما تنساوش على انكم تابوناو في القناة ديالي وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. واللي محتاج شي حاجة مرحبا، فانا كنحاول ديما نحط وصفات اللي ليها بزاف ديال الطلبات.
انا ديما كنحاول ندير لكم جميع الوصفات اللي تقدروا على انكم تستافدوا منها. نخليكم البنات دابا على خير وبخير، والى الوصفه المقبله ان شاء الله.